السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا في قناتي، قناة حنا لايف. بغيت نعطيكم الراي ديالي الصريح مورا ما استعملت الشامبوان كابيتول ديال بيم. فبالنسبه لهذا الشامبوان الدور ديالو انه يحيد القشرة، كيديرها الى حد ما، okay، ما كيحيدش القشرة 100%. غير هو الا كان الشعر ديالكم جاف كتحسوا بانه كيولي شعر جاف اكثر. donc هذا انا بالنسبة ليا لايق اللي عنده الشعر عادي او لا شعر دهني، لانه فيه هذيك المرميه اللي كنا قلنا ديك الساعات، فهذه كتنشف الشعر شوية. هذا اللي كاين. الرغوه كذلك ما فيهاش بزاف، ولو انه راه فيها الصوديوم السلفات عفوا، الرغوه ما فيهش بما فيه الكفاية. okay، هذا هو الراي ديالي.